هذا الطالب كان يتكلم باللغة العربية وهي لغة القرآن ولغة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ولغة تكلم به الرحمن. فإخواني في الله، نحن ندرس من الصباح إلى المساء في المدرسة بالعربية 8 سنوات، ولكن لا نستطيع أن نتكلم باللغة العربية، فعلينا أن نجتهد أيضا. فلهذا قمنا بهذه الحلقة الخطاب بالعربية. وطالب من صف الرابع واجد الرحمن التمس في حضرته أن يأتي إلى المنصة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سادتي أساتذتي الكرام وأحبائي المحترمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، أريد أن ألقي خطبة أمام حضراتكم السامية حول موضوع فريضة العلماء في إصلاح المجتمع. أيها الإخوة، علماء الإسلام هم رواد الأمة في كل عصر ومصر، ينوبون عن الأنبياء في إبلاغ رسالة إلهية، هم مصابيح الهدى وزينة المجتمع البشر، يعرفون حقوق الله والعباد ويتمثلون محاسن الإسلام ويطبقون شرائعه. فيختار الله تعالى أفرادا من كل قوم ليفقههم في الدين ويريد بهم خيرا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فلهذا نهز علماء المسلمين في كل زمان بترشيد الأمة وإصلاح الانحرافات الاجتماعية والسياسية، ونفثوا نفحات الإيمان والجهاد في قلوب الناس وتليين القلوب القاسية، وإصلاح الانحرافات الاجتماعية والسياسية، ونفثوا نفحات الإيمان والجهاد في قلوب الناس. فهؤلاء العلماء المجاهدون الأصفياء صنعوا التاريخ وغيروا تيار المجتمع. إخواني المتحابين في الله، لماذا أعطاهم الله هذه الفضائل؟ لفريضة هذا العلم الشرعي الذي شرفهم الله بحمله، وسيسألهم عن آدائه. ولا يخفى أن فساد المجتمع بفساد العلماء، ولكن فإصلاح المجتمع لا يمكن بدون إصلاح العلماء أنفسهم، لأنهم كالملح للأمة، فإذا فسد الملح فما الذي يصلحه؟ كما قال الشاعر: يا معشر القرى يا ملح البلد، ما يصلح الملح إذا الملح فسد. إخواني الطلبة، فلهذا لازم على جميع العلماء أن يتقوا الله بأنفسهم أولا، وأن ينشروا العلم بين الناس، وأن يجتهدوا في إيضاح الأحكام بما قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم، وأن يحذروا القول على الله بغير علم، وأن يجتنبوا التساهل والتكاسل في ذلك، بل يجب الصدع بالحق ونشره بالأساليب الحسنة والكلمات الواضحة التي يفقهها المخاطبون. ونشره بالأساليب الحسنة، ماذا قال؟ ونشره بالأساليب الحسنة والكلمات الواضحة التي يفقهها المخاطبون.
وإن يؤدوا الأمانة ما أعطاهم الله بلسان النبي صلى الله عليه وسلم. العلماء ورثة الأنبياء. أيها الإخوة، وأخيرا أختتم مقالتي متمثلا بقول الشاعر ختاما للمسك: أيا علماء الدين ما لي أراكم، أيا علماء الدين ما لي أراكم تغاضيتم عن منكرات الأوامر، أما الأمر بالمعروف والنهي فرضكم فأعرضتم عنه إعراض هاجر. أما أخذ ميثاق ربي عليكم أن تنصحوا بالحق أهل المناكر. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.